بسم الله الرحمن الرحيم. بهذه المناسبة نتاع دعاية انتخابية بمناسبة الانتخابات الجماعية مدينة وجده، اولا كنشكر الموقع نتاع السبق، ونقول للساكنه تاع مدينة وجده انا والسي افتاتي وفريق العدالة والتنمية في خدمة الساكنه. نحن حاضرون اليوم وحاضرون غدا من اجل الدفاع عن مصالح المواطنين والقيام بالواجب ديالنا في تدبير الشأن المحلي، ونحن إن شاء الله بالمرصاد لكل سماسرة وتجار الانتخابات، ونقول لهم انتهى العهد اللي كنتوا تبلطجوا وتسلطوا على الأموال تاع الشعب وعلى الناخبين. اليوم العدالة والتنمية حاضرة في الميدان، وإن شاء الله تكون في حسن ظن ساكنة مدينة وجدة. سي عبد العزيز، كنشوفوك اليوم في الحملة. نعم. انت غير مرشح ولكن ولد الدار. وكاين هنا مناضل. مناضل. مناضل كيحتاج صفة انتخابية ولا صفة تنظيميه باش يناضل. المناضل هو الذي يتحرك في كل الاوقات، بحال ال VTT، هذاك ال vélo tout-terrain بحال هكاك. ولذلك حنا مناضلين ديال القرب، وان شاء الله غادي نلقاو الله وحنا مناضلين ديال القرب. وحنا اليوم مع اللائحة ديال المدينه، مع اللائحة ديال الجهه، مع اللوائح ديال المجالس القرويه ان شاء الله، باش بلادنا تزيد تقدم ان شاء الله. وبالطبع المواطنين والمواطنات كيستاهلوا اكثر من هذا، وكيستاهلوا اننا نكونوا رهن اشارتهم في كل الاوقات، وبحال اللي عهدونا ان شاء الله. حتى عيد. الله.